السلام عليكم، يا أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة. أنا أخوكم مدحت رمضان. بعد ما نوحد الله ونصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، وقبل ما نعرض لحضراتكم تفاصيل محاكمة ابن الفنان محمد رمضان والقرار اللي طلع بإيداعه إحدى دار رعاية الأطفال، وإيه هو رد فعل محمد رمضان بعد ما سمع القرار ده، وهل القرار هيتنفذ ولا لأ. قبل ما نقول لكم الحكاية الموضوع ده بالتفصيل، حابب أعرض على حضراتكم مقطع فيديو قالب السوشيال ميديا حرفيا لحفلة في داخل إحدى مدارس اللغات، وتحديدا كي جي يعني الحضانة بتاعة الأطفال. تعالوا نشوفوا المقطع اللي بيظهر مع حضراتكم ده، محقق ترند على السوشيال ميديا، والمقطع قالب الدنيا زي ما احنا شايفين. طفلة وطفل في إحدى الاحتفالات داخل الحضانة بيرقصوا الرقص اللي حضراتكم شايفينه ده. انت متخيل حضرتك الفيديو اللي شفته ده فين؟ الفيديو اللي حضرتك شفته ده في مرحلة الكيجي داخل مدرسة اللغات في مصر. يعني ونرجع نقول الأطفال بيبقى عندهم ليه العنف اللي بيبقى موجود، والأطفال ليه بعاد عن ربنا، وليه بيحصل جرائم في المجتمع. ما هو حضرتك بسبب اللي بيحصل ده، انت متخيل يا مؤمن أطفال صغيرين ما يفهموش حاجة في حضانة احنا بنربيهم ازاي؟ لا، واللي يجي لنا حضرتك واللي يزعلك ويقهرك اكتر ان الناس اللي قاعده، الابهات والامهات قاعدين بيضحكوا، يعني مش فاهمين ايه اللي بيحصل في اطفالهم. هل ده التوجيه السليم للاطفال علشان يطلعوا اسوياء نفسيا، بدل ما نعلمهم مبادئ الدين والاخلاق والتقاليد وتقاليد المجتمع اللي متربيين عليه، نطلع نعلمهم ونسقف لهم؟ فكده الطفل هيطلع مشوه فكريا. الطفل والطفله اللي بيرقصوا دول هم صغار مش فاهمين حاجه، هيطلع يفهموا ان اللي بيعملوه ده او الرقص ده او الهز اللي احنا شفناه ده هو ده الحاجه الكويسه، وهو ده المفروض اللي بيحض عليها الاخلاق. احنا كده بنشوه فكر الاطفال من صغرهم، ونرجع بعد كده نقول محمد رمضان اللي بيعمل، ونقول الافلام هي اللي بتعمل، ونسال عن اسباب المصايب اللي بتحصل والجرائم اللي بتحصل في المجتمع. هنتظر اراء حضراتكم في التعليقات حوالين المقطع ده. انتوا شايفين الكلام ده عادي يعني؟ لان بعض الناس قالت لك يا عم دول اطفال وشكلهم حلو وبتاع وقعدوا يهزروا ويضحكوا، ولا انتوا شايفين ان المقطع ده مصيبه سودة وكارثه زي ما انا شايفه بالظبط؟ نيجي بقى نخش لموضوع ابن الفنان بين قوسين محمد رمضان. ابن الفنان محمد رمضان كانت ليه جلسه محاكمه امبارح، وصدر القرار زي ما ظهر لحضراتكم كده. قررت محكمه جنح الطفل بمدينه السادس من اكتوبر بالجيزه في مصر ايداع علي، اسمه علي، هو تقريبا عنده 10 سنين، نجل الفنان محمد رمضان في إحدى دور الرعاية الاجتماعية الخاصة بالأطفال دون تحديد مدة الإيداع. وجاء القرار بعد اتهام نجل محمد رمضان بالتعدي على أحد الأطفال داخل نادي شهير بمدينة الشيخ زايد، وفقا لما أكده دفاع الطفل المجني عليه. وشهدت المحاكمة تغيب الفنان محمد رمضان ونجله علي، يعني محمد رمضان وابنه ما راحوش المحاكمة، عن حضور الجلسة، فيما حضرت والدة المجني عليه والدة الطفل. وأكد دفاع محمد رمضان ونجله أن الأخير تعرض لوعكة صحية مساء الأربع بعد علمه بجلسة محاكمته الأولى، حيث أصيب بنزلة معوية شديدة تسببت في آلام لم يستطع تحملها، ولذلك لم يستطع الحضور. وطالب دفاع نجل الفنان بتأجيل أولى جلسات محاكمته لحين تحسن حالته الصحية والتمكن من حضور الجلسة، إلا أن طلبه قوبل بالرفض. وقررت المحكمة في نهاية الجلسة إيداع نجل محمد رمضان بدار للرعاية الاجتماعية متخصصة في رعاية الأطفال. وأول رد، طبعا محمد رمضان لحد دلوقتي ما ردش، ولكن كان أول رد من المحامي بتاعه. تعالوا نسمع قال إيه.
القرار ده طبعا ده حكم غيابي، قرار غيابي، وهيتم الطعن عليه يوم السبت الصبح ان شاء الله بالطرق الطعن المقرره قانونا. ومجرد الطعن عليه بيعتبر لاغي، وبيتحدد له جلسه ثانيه لنظر الموضوع من جديد، خاصه ان المحكمه النهارده ما قبلتش ان هي تاجل القضيه لمده اسبوع لحد ما الولد يخف ويجي، لان الولد ما راحش لانه كان مريض. والمحكمه حكمت دون ان تسمع دفاع او دفوع، ولم تقبل اي طلبات، ولم تؤجل حتى الجلسه. يعني ده طفل 10 سنين، يعني الجلسه حتى ما تاجلتش نقول لما الولد يبقى كويس. طفل صغير 10 سنين ناخده ونوديه بقى نكتفه ونربطه ونوديه المحكمه مربوط ولا ايه يعني؟ مين يقبل ده؟ مين يقبل ده على طفل؟ احنا بنتكلم على طفل صرف النظر هو ابن مين، يعني مش عارف. الحمد لله، وان شاء الله خير هيتم الطعن، وباذن الله الكلام ده كله هيتلغي باذن الله تعالى، وهيظهر براءة علي وافتراء الناس. بعض الناس شايفة ازاي خناقة عادية بتحصل بين الأطفال، كلنا عندنا أطفال وعيال وبيحصل بينهم وبين أطفال زمايلهم خناقات، ايه اللي يخلي خناقة تودي لمحكمة وقرار زي ده؟ خليني أفكر حضراتكم بالقصة أصلا من كلام والد التلميذ اللي اعتدى عليه ابن محمد رمضان. الموضوع أكبر من موضوع خناقة أطفال، اسمعوا كده حضراتكم. زي ما بتقول كده، ابني كان مجموعه من زملائه بيلعبوا عند الالعاب المائيه، وزح ليه حد طالع حد نازل. حصل ان حد يعني تقريبا خبط في ابن الشخص اللي انا مدعي عليه، او يعني حد قال له انت طالع انت نازل، يعني حاجه بسيطه في الاول وفي الاخر. ابني تدخل ان هو يحوش ما بين الاثنين، وقال له طب انت روح لحالك انت روح لحالك، حاجات بسيطه اطفال يعني. فالولد التاني رد عليه قال له انت ما تعرفش انا مين، انا ابن مين وبتاع. فالمهم يعني الموضوع حصل بقى ايه، الاطفال حصل ما بينهم تلاسن بسيط، حصل يمكن تجاذب بالايدي وبرضه بسيط. يعني في نهايه المطاف انا اعتقد ان هناك قنوات. هم الطفلين عندهم كام سنه يعني؟ 11 يا فندم سنه ابني، واعتقد الطرف الاخر يمكن 11 او 10 مش متاكد يعني. ابني بعد كده بعد المشاده دي خد بعضه ومشي. ابن الشخص الاخر اللي انا مدعي عليه جري وراه ومسك الموبايل وفتحه، وكان مشغل معرفش بقى هل هو فيديو ولا فيديو كول، وعمال يشاور على ابني اصحابه يقول هم دول. سابوا الولد ومشيوا ابتعدوا عنه، وابني دخل حمام. وحصل حاجه غريبه جدا، الولد تتبع ابني وقفل عليه باب الحمام من بره بكرسي زي ما بنشوف يعني في الافلام كده يا فندم. وده يعني ده حاجه انا اعتقد انها خطيره جدا، ده احتجاز انسان، وفي الحاله دي طفل دون وجه حق، وده يعاقب عليه قانون. بعد كده ابني حد من اصدقائه تمكن ان هو يخرجوا من الحمام، خارجين هما الاثنين من الحمام لقوا الفنان محمد رمضان في وشهم غاضب جدا، بيتكلم بطريقه زعلان طبعا. ابنه قال له ده جه في اللحظات القصيره دي، يعني هو كان في النادي ولا جه من البيت ولا ايه؟ ما اعرفش يعني، لا الواضح يعني في الامور ان ابنه استنجد بيه او استعان بيه، فهو جه ودخل على ابني وزميله اللي هو خرجوا من الحمام ده، وراح ابتدى يوبخهم، وتوبيخ فيه نوع من الترهيب، وراح حاطط ايده على كتافهم هما الاثنين وخدهم ووراهم لابنه بيعرضهم عليه، بيقول له مين في دول؟ فيعني حتى ابني قال له من فضلك شيل ايدك اكتر من مره وبتاع. فهو شاور على ابني فساب الولد الثاني وراح في الحاله دي، في اللحظه دي ساب ابني وراح مكلم ابنه، همس في اذنه بحاجه مش هتدعي هي ايه، ولكن في خلال ثانيه الولد راح متقدم خطوتين لقدام وراح ضارب ابني قلم. احد الامهات قالت انا سمعت صوت قلت يا رب ما يكون ده طفل بيتضرب قلم او حد بيتضرب قلم، وعندنا شهود بالكلام ده يا فندم. هو النادي ده فيه كاميرات؟ المفترض ان فيه كاميرات، وانا لجأت لاداره النادي قلت لهم يا ريت تورونا الكاميرات دي. الحقيقه ما كانش فيه رد يعني حازم قوي، وعشان كده في الاخر انا تصعدت الموضوع للاسم وبعد كده للنيابه، والمفترض ان جاري تفريغ الكاميرات دي يعني من قبل النيابه. زي ما قلت لحضراتكم جلسه المحاكمه بتاعت ابن محمد رمضان كانت امبارح، وزي ما عرضنا على حضراتكم قرار الجلسه او قرار المحكمه هو ايداع ابن محمد رمضان في دار رعايه اطفال، وعرضنا لحضراتكم كمان ان محمد رمضان نفسه ما كانش موجود وابنه ما كانش موجود.
السؤال هنا او الحاجه الغريبه اللي انا شفتها ان ناس كتير شمتانه في ابن محمد رمضان. خلي بال حضراتكم يا جماعه الخير، علي ابن محمد رمضان عنده تقريبا 10 سنين، فازاي حضرتك بتشمت في عيل بالمنظر ده؟ هو قولا واحدا اللوم كله على محمد رمضان، لكن ان حضرتك تشمت في عيل زي ده فدي مشكله، في مشكله عند حضرتك. احنا ممكن نقول ان محمد رمضان غلطان واسلوبه وعجرفته ان هو يطلع ما فيش حد زيه في الدنيا، وده نقل لابنه ان هو يتعالى ويتكبر، بس ده طفل. ففي اللوم في الاول والاخير على محمد رمضان. علشان كده يا جماعه الخير قولا واحدا زي ما اتكلمنا عن محمد رمضان وحفلته في امريكا واساءته للعلم المصري، قلنا يا جماعه بلاش، يعني لازم نقاطع محمد رمضان علشان خاطر حتى نوصل له رساله ان الجمهور اللي هو عملك يا محمد رمضان زعلان منك، وده بالتالي هيخلي ابن محمد رمضان والمحيط اللي حوالين منه يعرف ان محمد رمضان اصله ماشي غلط، الطريق اللي ماشي فيه غلط. ولكن مش معنى كده ان حضرتك تشوف ان طفل صغير تشمت فيه. بعض الناس قالت لك ان محمد رمضان هيهرب ابنه ومش هيتنفذ عليه قرار المحكمة. ده القرار اللي قلته لحضراتكم، الله اعلم ايه اللي هيتم. وزي ما سمعنا كده المحامي بتاع محمد رمضان قال لك هيتم نقض الحكم في الاستئناف والقرار ده كله هيتلغى. احنا طبعا ضد الإساءة لأي طفل، وضد إن طفل زي ده في السن ده يتحط مثلا أو يتحاكم أو بتاع، ولكن اللي عمله محمد رمضان وأسلوبه في إن هو ما يحاولش يصلح المشكلة أصلا مع الطفل اللي مجني عليه، وتعنته وعجرفته إن هو راح خلى ابنه يضرب الطفل، دي مصيبة سودة، دي مصيبة سودة. يعني هو سبب المشكلة بالأفكار اللي زرعها في ابنه والحياة، نمط الحياة اللي هو عايشه، وبرضه هو سبب المشكله في وقت الحل ان هو راح عشان يحضر الواقعه، راح يسلط ابنه على الولد، ورايح برضه يعني ايه ينمي جوه ابنه ان انت فوق البشر. دي مصيبه سودة. هي دي التفاصيل بتاعت موضوع ابن محمد رمضان، وهنتظر اراء حضراتكم في التعليقات. وارد ان كلامي يكون غلط ووارد يكون صح، انا مش نبي ولا رسول ولا ان انا ما بغلطش، لا، ولكن انا بتناقش مع حضراتكم، فاكتبوا لي ارائكم في التعليقات بدون اي اساءه او تجريح لحد. رايكم لما بيكون موضوعي انا ببص على التعليقات كلها وما بحذفش اي تعليق وبرد عليه. وهنتظر اراء حضراتكم برضو في الفيديو اللي شفناه في اول الحلقه وفقره الرقص في حضانه اطفال في مدرسه لغات. تحياتي لحضراتكم، ولو بتشوفني لاول مره فما تبخلش عليا بقى بان انت تشترك وتفعل جرس الاشعارات علشان يجي لك اشعار كل ما ننزل حلقه جديده. بنتكلم هنا عن كل الاخبار اللي بتشغل بال الناس على السوشيال ميديا وكمان قضايا الراي العام. تحياتي لحضراتكم واشوفكم في حلقه جديده قادمه، ولحد الوقت ده بسيبكم في رعايه الله وامنه وحفظه. كان معاكم اخوكم مدحت رمضان، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.